النهاردة هعمل فيه بانكيك صحي جدا. انا بسميه بانكيك النونو. اول ما ابتديت اعمله كنت بعمله لبنتي، كانت عندها اقل من سنة، وكنت عايزة اعمل لها حاجة تكون طعمها حلو وتشجعها ان هي تمسك الاكل بايديها وتاكل بنفسها، وتكون حاجة طرية تقدر تمضغها بسهولة من غير ما يكون عندها اسنان. ومن ساعتها بقى واحنا بقينا نعمله على طول، ممكن ناكله على الفطار او بناكله في نص اليوم كنوع من انواع التحلية. تعالوا نشوف انا بعمله ازاي. بحتاج موزتين. الموز يفضل ان هو يكون مستوي لان كده بيخلي طعمها مسكر اكتر. هحتاج كمان معلقتين كبار من الشوفان. طبعا لو البيبي عندكم صغير ياريت ان انتوا تطحنوه يكون احسن. بيضتين، ومؤخرا بقيت اضيف كمان تمر. دول 3 تمرات قطعتهم قطع صغيرة قوي، بتدي طعم حلو قوي كمان. الاول بنهرس الموز كويس قوي وما بياخدش وقت خالص لان هو مستوي. بعدها بجيب طبق كبير بحط فيه كل المكونات. ببدأ الأول بالبيض وبضربه كويس بمضرب بقى أو بشوكة أي حاجة. وبعدها ابتديت أضيف كل المكونات التانية، الموز والشوفان والتمر، وبقلبهم مع بعض كلهم كويس. زي ما قلتلكوا قبل كده، لو حابين تطحنوا الشوفان طبعا يبقى احسن، بس انا الحقيقة بكسل، وبعدين كلنا بقينا عندنا اسنان فخلاص بقى مفيش مشكلة. هو قوامه كده المفروض يبقى سائل، وهو كده جاهز، وهي دي المكونات اللي انا بستخدمها. ممكن بقى نعمله بالطريقة التقليدية ان احنا نسويه على البوتاجاز في طاسة من فوق، بس انا بفضل ان انا احطه في الفرن. بستخدم ورق زبدة او اللي هو ورق الخبز، وبفرده على صينية، وبعمل كده احجام صغيرة بيبقى سهل على الاطفال ان هم يمسكوها بايديهم، ومعلقة كبيرة، وباخد من الخليط وبحط زي ما انتوا شايفين كده. بحطها في فرن على درجة حرارة 180 في الرف اللي في النص لمدة 10 دقايق، وبعد كده بطلعها. خلاص كده بعد 10 دقايق استوت. عايزة اوريكم انها بتطلع من الصينية بسهولة قوي، وبتكون متماسكة ومستوية من الناحيتين. شايفين بتطلع ازاي بسهولة؟ خلاص كده هي بقت جاهزة، ودي شكلها كمان من قريب. تاكلوها بقى في اي وقت كفطار او تحلية في نص اليوم، ويشجعوا ولادكم ان هم ياكلوا اكل صحي، وتقدروا تحتفظوا بيها في علبة في التلاجة تكون محكمة، وتاكلوها بقى على مدار اليوم في اي وقت. جربوها ان شاء الله تعجبكم، وحاجة كده ايه تتعمل في 10 دقايق، سهلة قوي، ومكونات موجودة عندنا كلنا. وبالهنا والشفا. يا ريت لو عجبتكم الوصفة تعملوا لايك وتعملوا اشتراك او سبسكرايب في قناة هالة باللذيذ على اليوتيوب، وقولوا لي رأيكم في الكومنتس. اشوفكم على خير الفيديو الجاي.